عروضنا ما تخلص وأفرعنا قريبة منكم. العرض الحالي تخفيض على جميع أنواع السيارات بما فيهم سيارة الام جي ويل اللي تتوفر بفئتين. فئة النصف مواصفات سعرها السابق كان 35 مليون و46 ألف، سعرها الحالي صار 33 مليون و650 ألف. أما فئة الفول مواصفات سعرها السابق كان 39 مليون و468 ألف، سعرها الحالي صار 37 مليون و200 ألف. طرق البيع بالكاش، وأيضا وفرنا لكم نظام الأقساط. كل اللي عليكم تنورونا وتغتنمون الفرصة. منتظريكم حتى تنورونا بالكرادة شارع 62 قرب مطعم صاجري.